السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا هذا الفيديو هذا عندنا تحلية بالبسكوي كتجي رائعة رائعة اكثر من رائعة، لا بالنسبة للشكل ولا بالنسبة للمذاق، كتجي لذيذة بزاف. كنتمنى انكم تجربوها واكيد اكيد غادي تعجبكم. فما غاديش نطول عليكم بزاف، غادي ندوزو المقادير وهانا معكم. في المكونات غادي نحتاجو، عندنا هنايا 4 ديال المعالق ديال crème pâtissière، عندنا هنا 3 المعالق ديال السنيده، هنا معلقه كبيرة معلقه ونص كبيرة ديال الزبدة، وعندنا هنايا دانيت باش غنزينو الحلوة ديالنا اللي هي التحلية، وعندنا هنايا 4 ديال الصابلي، وغادي نديروهم في هذا الاطار هذا الا كان تواجد عندكم، ولا الا كان عندكم هذاك ال moule ديال الكيك حتى هو مزيان، اللي كان دائري على حسب نتوما شنو كتبغيو. ودابا غادي نبداو، غادي نديروها وغادي نديرو البسكوي نديروه في ال hachoir باش يتطحن معنا مزيان. غادي نديروه مع الزبدة من بعد ما غندوبوها. الزبدة صافي ما غاديش ندوبوها، غنديروها هكذاك ونخلطوها مع البسكوي من بعد ما طحناه. صافي نخلطوها مزيان هانتوما بحال هكذا باش ملي نبغيو نديرو البسكوي باش يجي معلك هكذا ويشد راسو مزيان. نديرو هنايا 4 ديال المعالق ديال السنيده، نديرو هنايا 3 المعالق ديال 2 معالق ديال crème pâtissière، وعندنا هنايا نص لتر ديال الحليب. هادشي كامل في كاسرونه باش نخلطوه مع بعضياتهم ونديروهم فوق العافية باش يعقد لينا. نديرو الحليب، نخلطوها نديروه في العافية ونحركو مزيان تيعقد. ها هي ولات عاقده من بعد ما حيدناها من العافية. صافي غنديروها بوانيشان في البسكوي، البسكوي صافي كيف ما كتشوفوا راه حنا درناها هنا. غادي نخليوها نديروها في الثلاجة تبرد مزيان وتشد راسها. من بعد غنزينوها اما بدانيت ديال الكراميل اولا دانيت ديال الشوكولا، يعني كاع داكشي اللي كيكون، ولا شي صوص اخر الشوكولا ولا شي حاجة، داكشي اللي متواجد عندكم. صافي وحنا معكم تنرجعوا نزيد. وهكا كيسالي الفيديو ديالنا. كيف ما كتشوفوا هاد الحلوة هذه التحلية اللي زوينة بزاف بزاف، غادي تعجبكم، انا متاكدة غادي تعجبكم صراحة. كتجي لذيذة وكتجي زوينة حتى في الشكل ديالها. الى عجبتكم وعجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد، وديروا like وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يشوفوا هذا la vidéo هذا. راه ما غادي تخسروا والو الا درتوا like او لا تبارطاجيو او لا ديروا abonner. وشكرا بزاف بزاف بزاف، وملتقانا فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه عليكم.